عن خط الإيمان دربنا درب قويم دربنا درب قويم بالهدى القرآن سائر في طريق الحق يا جند الله سائر في طريق الحق يا جند الله جند الله جند الله جند الله جند الله, جند الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أهلا بكم ان لله جنودا تراها ضعيفه او لا تراها اصلا لكن الله يهلك بها من تكبر من خلقه ويذل بها من تجبر ونسي معنى الخالق والامثله على ذلك كثيره قديما وحديثا فذلك هو الجبار النمرود الذي ادعى الالوهيه وجعل الناس يركعون له ويسجدون وظل الناس يقرون بذلك الى ان كسر ذلك الفكر وتلك العبوديه في نفوسهم ونفس النمرود نبي الله ابراهيم عليه السلام الذي اظهر حقيقه النمرود امام من يعبدونه اظهره انه بشر يعجز ان يفعل افعال الاله فبهت النمرود وسكت وكبت لكن الكبر قاده ان يحارب ابراهيم ورب ابراهيم فقال لابراهيم اجمع جموعك وانا اجمع جيوشي وعند الصباح جمع النمرود جيوشه فارسل الله عليهم جيشا في نظر البشر ضعيفا ارسل عليهم جيشا من البعوض وما عساه ان يفعل لا بل سيفعل لانه من جند الله وجند الله لا يهزم ابدا وما يعلم جنود ربك الا هو ارسل عليهم جيشا من البعوض اكلت لحوم جنوده وشربت دماءهم حتى تركوهم عظاما باليه اما النمرود الذي ادعى الالوهيه فارسل الله له بعوضه واحده دخلت انفه ثم سكنت راسه واصبحت هي عذابه ولما اشتد به العذاب كان يضرب نفسه بالنعال ويطلب ممن حوله يضربونه بالنعال على راسه وظل هكذا حتى هلك وذلكم ابرهه الذي اقسم قائلا لاهدمن الكعبه حجرا حجرا وانطلق بجيش جرار وفيل ضخم فارسل الله عليهم طيورا صغيره الحجم كالعصافير وتحمل احجارا صغيره في حجم كحبه الحمصه وارسل على كل جندي حجرا صغيرا فقتله وحجرا صغيرا على الفيل الضخم فقتله اما ابرهه فارسل الله عليه حجرا صغيرا لكنه لم يقتله لان الله اراد له ان يعذب وظل يعذب فهو الذي قال لاهدمن الكعبه حجرا حجرا فابى الله الا ان يموت جزءا جزءا وكانت انامله تتساقط انمله انمله فالجزاء من جنس العمل وما يعلم جنود ربك الا هو وجنود الله كثيره فمن جنوده الرياح والطوفان والزلازل والبراكين، ومن جنود الله الخفية التي لا نراها ذلك الفيروس المدعو فيروس كورونا، فيروس لا نراه بالعين المجردة بل ولا بالميكروسكوب العادي بل بالميكروسكوب الإلكتروني، فحجمه عجيب جدا، فهو ثمانية من عشر مليون مليمتر حتى قال عنه العلماء والباحثون لا يمكن أن نقول عنه كائن حي ومع هذا أذل العالم كله مخلوق لا نراه ولكنه يأمر والعالم بكل ما فيه يطيع ويستجيب فيروس لا نراه لكنه حبس العالم كله واوقف الحياه كاني به يقول اوقفوا مشاريعكم فوقفت كاني به يقول للبشريه اسكنوا بيوتكم فسكنت لما كل هذا فقط لانه من جند الله والله يقول وما يعلم جنود ربك الا هو هل فهمتم الان قول الله تعالى ويخلق ما لا تعلمون هل علمتم الان قول الله تعالى وهو القاهر فوق عباده هل صدقتم الان ان الله مالك هذا الكون بكل ما فيه نسال الله سبحانه وتعالى ان يردنا اليه ردا جميلا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته